احنا بس بنشجع من بعيد، اجا جول امتى جولنا. بحب اعرفكم على الصبر الجميل امتى دورنا. خد رقمي بالاشارة وشوف، خد رقمها بلوتوث. عم غافل عم اتغافل عم استوعب الظروف. انقطعت السيارة جنب خروف عن نقطة الغروب بالشرق. فكرك عم بدخل فلسفة بالخيال، الشاب مش شرط. مش محتاج للدفعات، انا مش مضطر للقرض. مش عم بعد الساعات، انا امنت بالحرب. بموت بعيش بجوع بطيش، اظن ماليش خيار. مفيش قرار مفيش فرار، شو نغوص احنا بالارض؟ طب ما احنا فتنا بالنفق، احنا صاحبنا البرد. اتفقنا مع الجماعة okay، بس طلع صاحبنا كلب. الراعي بالاساس امير، هذا اللي بالاسانسير ضب. عاودوا لقوه بدبي، لا اظن حتى بابو ظبي انضب. فتح له بيت وجاب وجاب اولاده حفظوا جدول الضرب. فما الجدوى من السرد الان لما طلعنا عن السرب؟ انا مشكلتي بالسر مش كيف اعيش مستقر، بس بدي اتمكن ابر. زتيت سطل في البر، رميت الياء والسؤال ورحت ابني كل شيء من جديد. حتى اسلوبي بالرد على البريد والنظر بالاشخاص القراب من بعيد. حروقنا بالاسيد، انطعنا عشان نشيد. سخرنا من تخصصات تربيه المواشي والورود تنسيق. درسنا عرقنا تعبنا بعدنا العيشة فينا تليق، بس الظاهر انه العايشين على ظهورنا هم اسياد التنسيق. جول امتى جولنا؟ امتى بيجي دورنا؟ امتى جولنا؟ امتى بيجي دورنا؟ بتلف بتدور ترجع بتقول اخ بس لو بتفوت بمدخل بتخف الدور فبقل الضو. بتصير تفكر شو صار بهذا، فكرك باع اللادا، مين بالاخر استفاد، شو كان الجو؟ اقول شو علومك شو اخبارك وش عامل يا الهامل؟ يوم شفتك في الحانة بتتمايل تتحاور مع نفسك من سائل لو تعرف شو اللي حاصل في البلد. قلت له انا بدور على الاجوبة بعلم الاحصاء والعدد. هات كلام الكل على ال feed، هات غير طريق هات غير دقيق. ساحة وزور زي يوم العيد، انا يوم جديد انا يوم جديد. نخبة راب زنزانة راب انساني مان الراسي داب شيطان وشيخ وكله تاب معاي القصة يفادي دابس. فكوا اسر النص ضل الاعجاز ينتهز بالمجاز. مش مكبوتين بس التطياس لموهوبين زي ابن الباز. بحور افتاء الدين للناس تخورفناش، هذا كله وباء. طبح لي اكتر في المنهاج، مقسومين نصين طلع معنا فتاء. وبنعرف نوجد بنعرف نقرا زي ما هاي الحروف بتوعد. تنساش انه احنا من الخشب تعلمنا نوقد المكسر والسماعات النا واحنا المولد. ما طلعناش احنا علشان ما نقولش، ما وقفناش احنا عشان نقعد ما نقومش. في اشياء انفهمت كانت بالراس بتفوتش، اليوم تقدر تشوف كل شي بصير حتى لو راسك بدورش. امتى جولنا؟ امتى بيجي دورنا؟